موعد الأحباء الترجي الرياضي التونسي مع جديد الجمعية وأخبارها أول بأول في بث حصري ومباشر. ترجي تيفي كل يوم ابتداء من نهار الاثنين 8:30 متاع الليل على قناة تونسنا.